جروب واحد بس جروب سدحات مجرو ودولة صومالية يدد كذا رعسا هي الشباب كا هي أنت يا رولي صبوت قريناي قف قد بحيو مال ده حتى أجن وعشر ربطك وآخرية لقي ما يصرت قلنا ما أور كسيل دقيست قف الرول صابح مريا أور لاس أشياءه وعن أور كيس عدين وجهد الجلال وقومين أور كيس لمية لا يحلوين كبعد هل كتفسير الله له وحواي فرين مد الشراب كوي هداد جيد الشراب كات كمت هذا اللي افتح عليه البانت انا نفتح عليه ما عاجي مقال كاي لاشت فرين تابو عاوز على سكحره هدي مقال يسق من عكلاتين مقال يسق الا مالك لا سكوق ريا مجرت هرت هل كاس كلمة وحن ربينا انا ده هذا دت كل شيء جاي فرينا على صوابح مرينا ايوة فرينا هالدراي فرينا هالدل كا كم ذا قبائل كل اسكت دلا ولا اسكت لا نايا كم ذا فرينا المسج كا خلبنا دت كل اسكت لهور كي نايا كم ذا ويترب بدين لكن مت كستا فرينا عربتها هاتي جد بيا وحو كتر جنايا مجموعة معينة وكتقوله وكتر جنايا مرك قوله اللي هانا لا حسابنا قف مال ده اسكت جرا مجد تاسو عمد مد كلا تون ربينا عن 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 دت كل لقيا بين عادي فدوا ولا لا هاد لايو هذا سيرة حكمة لها ربعنا نوشيو والله قب سنة ونوسين جرين خورت هجرين وحق برقة وما بعضه حق اللي نوجر برد بد حق اللي هو هذا هجرين حق وسعتها وقول قال سوا هذا رارع البورة وضع من الوالد أفكي ذي الجواد وابكوان باير بورك يدقيني إد أثر على البورو تبدأ مرة يسعى البورو أوي سلام عركة أدي كم يلا بس بره بس كده واتر بيدي وادر مكان يا مش مجرم جري واسع أبو عبد واق واسع ما في توب يو قاله أنا أنا واسع بس أنا توب يو يعود على كسر دور عبد الله ده مرك أبو رحمة كسر ساعات ما في حد بس ساعات حاجة بدل يا عبد مرك إن شاء الله واتر بلد كيمي ولا على البور ولا تر ولا عبد واق ولا مين لا يجي هلا لا يسعى taarto har ugu dad ka saxay maaysana u sheego insha Allah ma dhacayso in meel la qabsado iyo in dhul kala kacsanaan ma jirto ama waxa u baahanahay kaliya inaan baawr inta ka qaadano albeer maalintigna maalin albeer tagna maalin aan tagna maxaa yiraahda galcad maalin aan tagno galhareeri kafeer ka soo cabna dadkan wala soo sheekaysan ka soo laaban laakiin baahi kala mu qabna hadda in dhul kala xareystaa hadda galgudug kama jirto waddankana dawladda iyo nidaamku leeyahay oo waqtiga dhulka kala xareysan jiray cadawaan baa ku nahay dhulka kala xareysan iyo waa in la dagaalamayo dadka dhamo ay hal dhinac u wada jeestaan dhulka dawladda iskale dadkuna shacab way ku noolyihiin